السلام عليكم، كيف دايرين؟ اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير في النهار ديالكم. نتوما كتشوفوا الفيديو ديالي اليوم ان شاء الله جيت بغيت ندير واحد شوية الفقاص وغريبة البهله، نشاركو معكم الوصفة ديالي. غادي تكون سهلة سهلة بزاف وبالمقادير اللي عند اي وحده في الدار. المهم غادي نحتاج واحد 4 البيضات، غادي نحتاج كاس ديال سنيده وكاس ديال الزبدة والزيت، وغادي نحتاج شوية النافع، شوية جنجلان، قبيصه الملح والطحين، جوج خمارات، وحده vanille. هادو هما المقادير اللي غادي نحتاجو، وكنعبر بالكاس ديال العنبه. نبداو على بركة الله. غادي نديرو البيض هو الاول، غادي نديرو كاس ديال السنيده ديالنا، وكما قلت لكم راني كنعبر بالكاس ديال العنبه، وغادي نخلط هادشي مزيان مع واحد la vanille. سنيده غربلوها، انا نسيت كنغربلها مع الصيف، دابا راه تكورت لي واحد شوية. المهم غربلوها نتوما، ما تقدروش هاد الغلط اللي درت انايا. غادي نزيدو ديك القريصه ديال الملح ديالنا والكاس ديال الزبدة والزيت. الا خليت الزبدة حتى بردت شوية وزدت عليها الزيت. المهم غادي نخلطوا هاد العناصر مزيان حتى يذوب لينا السكر. دابا غادي نبدا نزيد الطحين ديالي شوية بشوية. وهاد الفقاص هذا راه ساهل ساهل بزاف وكيجي هشيش وبنين، وكما قلت لكم ما فيهش بزاف ديال المقادير اللي غادي تخليك تعكزي تقولي ما نوضش نديرو ولا. انا والله حتى عندي اللوز، عندي الكركاع، عندي كل شيء، ولكن فضلت انني نديرو بالنافع والجنجلان. كيجي زوين حتى في الفطور ديال الصباح، كيجي زوين وخفيف. نزيد الطحين وغادي نزيد هاد جوج خمارات ديالي. غادي نزيد النافع والجنجلان ديالي، وغادي نبدا نزيد في الطحين حتى نوصل لداك القوام اللي بغيت، وان شاء الله غادي نرجع معكم. دابا هنا بعد ما وصلت لداك القوام اللي بغيت، هانتوما شوفوا راه يكون كيتلصق شوية في اليدين، شفتوا؟ ما خصش العجينة ديالنا تكون جارية، تكون قاصحة. ما دهنت هاد الطاوه ديالي بشوية ديال الزيت. انا عندي هاد الطاوه هادي راه ما كتلصقش، ولكن نتوما ديروا فشي طاوه اللي تكون عندكم ما كتلصقش. حتى نتوما بغيتو ديروا ال papier ديروه. المهم انا درت هاد الطاوه هادي راه شبعانه طياب، هانتوما شوفوا كي ولات مسكينه، راه شبعانه عافية، هي اللي كتجيب ليا الفقاس مزيان. غادي ندهن يديا بواحد شوية ديال الزيت، وغادي نهز شوية ديال العجينة ديالي، غادي نلويها غير هنايا. ما بغيتش نكثر عليا الخدمة ونخدم في sur le plan de travail، ما بغيتش نرونو، غادي نخدم غير هنايا. غندير ليه بحال هكذا، وحاولوا باش ما يجيكمش نتوما كديروا نتوما كتبركوا عليه باش ما يجيكمش خاوي من الداخل. العجينة ديالي كلها ان شاء الله غنديرها بحال هكذا. هانتوما نعاود معكم وحده اخرى، نعاود ندهن يدي بشوية ديال الزيت ونهش شوية العجينة، نعاود ان شاء الله نخدمها غير هنايا من العجينة لاطا نيشان. المهم نتوما فيكم ما يرون وفيكم ما يخدم، خدموا sur le plan de travail ديالكم وعاودوا مسحوه وغسلوه. المهم انا راه الصهد قتلني في الكوزينة، راه ما قدرتش باقي ندير حتى شي حاجة. غادي نكمل هكذا ان شاء الله وغادي نرجع معكم. دابا ملي كملت هاد les bâtonnets ديالي غادي ندير لهم بحال هكذا، غادي نقادهم واحد شوية باش يجيوني مزيونين ملي يطيبوا. نحاولوا نقادوهم، وكما قلت لكم اللي بغى يخدم sur le plan de travail يخدم ماشي مشكل. انا خدمت نيشان في اللاطه، دابا بقى لي ان شاء الله غير ندهنهم، نوجد لهم واحد البيضة ونرجع معكم. دابا عندي هنا واحد البيضة غنديرها كاملة، وغادي ندير واحد ال sachet ديال الشكلاط. لان ما عنديش قهوة سريعة الذوبان، عندي غير القهوة العادية. واللي بغى يدير قهوة سريعة الذوبان يديرها، هي بحق حتى هي كتجي بنينه، غير انا ما عنديش، عندي غير القهوة العادية. نخلط هاد الشكلاط ديالي مع البيضة ونرجع ان شاء الله معكم. دابا ندهن الفقاس ديالي بالشكلاط وبديك البيضة، ندهنو مزيان. وكما قلت لكم اللي عنده اللاطه ديالو ولا الطاوه كتلصق يدير تحت منه ال papier sulfurisé. انا عندي هاد الطاوه هادي مسكينه راه ما كتلصقش، راه قديمة عندي وشبعانه زيت وشبعانه طياب وما كنبغيش نحكها، بغيت نخليها هكذا كطيب ليا مزيان هكذا. المهم غادي نستمر بحال هكذا حتى نكمل هاد الفقيقصات ديالي بالدهين. ملي كملتو دابا من الدهين غادي ان شاء الله نشرطو بحال هكذا بشي فريشة هكذا صغيرة كي كندير انا دابا باش يجينا مزوق. كله غندوزو عليه بهاد الفريشة هكذا. هذا راه الظهر د الفرشيطه باش كان، وساهل ساهل بزاف، ومقادير غتكون عندكم في ديوركم بدون تعقدات. المهم هذا غادي يصبح عندك فقاس يومي غادي ديريه دائما، ماشي غير في العيد ولا غتولي ديريه دائما تشربي به اتاي. دابا ملي كملت غادي ناخذ واحد الموس باش ما يتفركعش في الفران. هانتوما راه غير شوية غندير ليه غير بحال هكا، شفتوا غير من الفوق غير بحال هكذا، وغادي ندخلو دابا ان شاء الله للفران يطيب ونوريكم شنو غندير من بعد. دابا هذا هو الفقاس ديالنا بعد ما خرجنا من الفران، نتوما شفتوا وهو سخون. غادي نديرو في شي منيدل بحال هكذا، كله غادي نحطو يكون سخون، نحطوه بحال هكذا. غادي نسدو عليه وغادي نديرو في شي بلاستيك باش يرجع عليه داك الندى ديالو، باش يسهل علينا في التقطاع وما يكونش عندنا فيه الكسور بزاف. نديروه في واحد البلاستيك بحال هكا ونخليوه حتى يبرد على خاطرو. دابا انا ما غنقطعو حتى يبرد مزيان، شفتوا ندير له بحال هكا ونخليه غير هنايا حتى يبرد ليا. ودابا ان شاء الله بعد ما خلينا الفقاس ديالنا كيبرد غادي ندوز غندير معكم غريبة البهله بابسط الطرق وبابسط المقادير اللي عندكم ديروه في داركم. ما تعجزيش وما تقوليش ما خصنيش ندير حيت ما عنديش هادي ولا هادي. المهم نوضي وديري داكشي اللي عندك وراه ربي كيسهل وكتجي الحاجة زوينة. المهم هنا انا عندي كيلو ديال الطحين، عندي هنايا ربعه ديال السكر glace، ما غنديروش كله حتى من بعد نشوف الحلاوة كي دايرة. انا ما كنبغيوش الحلوات في الدار تكون عندنا حلوة بزاف. غادي نزيد واحد شوية ديال الجنجلان، وغادي ندير قبيصه الملح، وغادي ندير واحد la vanille، وغادي ندير جوج خمارات. ندير لكم غريبة سهلة سهلة بزاف وكتجي مفقعه وكتجي غزاله. غير نوضي ما تعجزيش وديري حليوه باش تشربي اتاي نهار العيد ان شاء الله. وهنا غادي نزيد، هنا عندي 100 غرام ديال الزبدة اللي ذوبت، شي راه كندير كلشي في دقه واحدة. غادي نبسس هادشي، نبسو ان شاء الله وغادي نرجع معكم. شفتوا هنا بعد ما بسست الطحين ديالي بداكشي اللي درت في الاول، وكيعزيز عليا ندير غريبة في القصريه، وبغيت نديرها لكم اليوم بطريقة الوالدة ديالي الله يرحمها ويوسع عليها في هذا النهار يا ربي، ويوسع على جميع اموات المسلمين. المهم هنا بعد ما بسست هذاك الشيء ديالي اللي درت مع الطحين، غادي نبقى نزيد الزيت، حيت غريبة ان شاء الله غادي ندلكها معكم اليوم انا ان شاء الله. غنزيد الزيت وغادي نبقى ندلك. غنبقاو نديرو لها بحال هكا حتى تجمع. المهم ماشي نحبسو من الزيت، لقيناها مازال خاصها الزيت راه كنزيدوها. انا معكم ان شاء الله وغادي نوريكم كيفاش. المهم دابا انا درت هنايا غير القياس باش غادي نقدر ندلكها، ومني غتلقاها مازال كتفرت هكا bien sûr ما غاديش يمكن ليها تكور. شفتوا هكا راه غادي تفرتت. غادي نبقاو ندلكوها ندلكوها ندلكوها، هي غادي تسخفكم واحد شوية مع هاد الصهودات اللي كاينين، غادي تسخفوا واحد شوية، ولكن صدقوني راه الطريقة القديمة هذه راه كتجي زوينة غريبة بها، كتجي فنه. نتوما ان شاء الله غادي تشوفوا كي غادي تجيكم غريبة. المهم كتبقاي تزيدي الزيت، كتبقاي تزيدي الزيت حتى كتجمع لك غريبة ديالك، ماشي كتجمع كتولي ديري ليها هكذا وينزل منها الزيت، لا. المهم غير تجمع لك فحال هكذا، كديري لها بحال هكذا وكتكوريها، ما كتبقاش تفرتت، كتعرفيها صافي راه تدلكات مزيان. المهم انا غنعاود نزيد واحد شوية الزيت هنا قبالتكم، اسمحوا لي، وغادي نزيد ندلكها بحال هكذا، وان شاء الله ملي غادي نوصل لذاك القوام اللي بغيت. غادي نبقى ندلك فيها بحال هكا ان شاء الله حتى نوصل داك القوام اللي بغيت، وغادي نرجع معكم. هانتوما شفتوا هي راه بدات كتدلك شوية شوية، ولكن عطيوها تدلك الا بغيتو غريبة تجيكم زوينة. المهم غادي نبقى ندلكها بحال هكذا، لان سمعتوني راني كنهضر معكم وكنهج حيت راني كندلك. غادي نخليكم ان شاء الله حتى ندلك غريبة ديالي ونرجع معكم. دابا شفتوا ها هي العجينة ديالي غريبة ديالي، ها هي راه دلكات، واخا تبان لكم هكا مفرتسه ما تزيدوهاش الزيت، حيت الا مشيتي حتى زدتي الزيت مني كديري ليها بحال هكذا راه كيخرج لك الزيت من هنا وتخرج الزيت من هنايا، كتولي ماشي غريبة، كتولي غير الزيت. المهم ها حنا غادي نجربوها دابا. الا كانت كتكور دابا هنايا غريبة صافي راه ما غنزيدهاش. شوفوا كي دايرة هي دابا، ها نتوما شتي من غادي تجمعيها، شتي خليوها غير هكايا شفتوا. المهم انا دابا غادي نجمعها فواحد القنيت بحال هكا، ونجيب اللاطه ديالي ونكور الغريبة ديالي. ما غادي نخليها تبات، ما غادي نخليها لا تخمر لا حتى شي حاجة، انا غادي نخدم بها دابا ان شاء الله. دابا غنبقاو نكورو دابا الغريبة ديالنا ونحطوها في اللاطه. المهم كديروا لها بحال هكا في يدكم واحد شوية باش كتضمنوها بانها ما غاديش تفرتت. شفتوا؟ ولا لاحظتوها نتوما، شوفوا راه كتفرتت في يدي، ولكن ما تزيدوش الزيت، راه كتبان لكم بحال ناشفة وهي راه ما ناشفاش. راه ملي كتزيدي الزيت هي راه كاين بزاف ديال الطرق، انا شفت الناس كي كيديروها، ولكن هذه الطريقة كانت علمتها لي الوالدة الله يرحمها وكتصدق ليا زوينة من تما، ما بغيتش نبدلها حتى بشي غريبة. انا ما كنديرش فيها البيض، انا الوالدة ديالي ما كانتش كدير فيها البيض. شفتوا كنبقى نجمعها بحال هكا في يدي صافي وكنكور. غادي نستمر هكا الغريبة ديالي حتى نكورها ان شاء الله كاملة ونرجع معكم. دابا بعد ما كورت الغريبة ديالي غادي ندخلها دابا ان شاء الله للفران. دابا النص درتو معكم كويرات، والنص العجينة اللي بقى ليا ان شاء الله غادي نديرو معكم هلالات. هانتوما تشوفوا غادي غير في نفس القصريه ديالكم غادي تخدموا باش ما تكثروش عليكم الروينه. المهم ما تكونش غليظة وما تكونش رقيقه، كتعرفوا غريبة كتبغي تكون شوية غليظة الصراحة. ولكن ماشي ديك الغلوضيه. دابا هنا راه مقاده، شفتوا شو السمك ديالها. دابا نقطع معكم غير بالكاس. انا كندير معكم اليوم الطريقة ديال الوالدة ديالي الله يرحمها يا ربي. ها نتوما شفتوا داكشي اللي عندك خدمي به، ما تعكزيش، وغادي تولي هاد جوج ديال الطرق اللي عطاتك، الطريقة ديال الفقاص والطريقة ديال الغريبة، غتولي ما تخطاكش من الدار، دائما غتبقاي ديريها ان شاء الله. المهم انا غادي نكمل هكذا، نكمل الغريبة ديالي ونرجعوا. دابا هنا باش درنا غريبة ديالنا كطيب، نستغلوا الفرصة ونقطعوا الفقاص ديالنا. شفتوا راه رطيطب، شفتوا. بغيتو تقطعوه كبير قطعوه كبير، بغيتو تقطعوه صغير قطعوه صغير، نتوما واللي بغيتو. المهم هاد الطريقة اللي عطيتكم ديال الفقاص وديال الغريبة راه ما غاديش تخيبكم الا جاكم شي حد على غفلة، ولا عيط لكم شي حد بغى يجيب على غفلة دغيا. المهم داكشي اللي عندكم، انا كنحاول دائما ندير لكم شي حاجة اللي تقدروا تنوضوا بالزربه وديروها، ما تعكزوش. غنقطع الفقاص ديالي كله، غنقطعو بحال هكا. هانتوما شوفوا، نوريكم بعدا الفقاص كي كيجي. شوفوا ما شاء الله، شفتوا ما شاء الله، شوفوا شفتوا. غادي نقطع الفقاص ديالي كله هكذا ونستفو في الطاوات ديالي ونديرو ان شاء الله يطيب. هذه هي غريبة ديالنا بعد ما خرجت من الفران. هانتوما شوفوا كي دايرة. ودابا هذه هي الحليوه ديالنا باش نشربوا اتاي ان شاء الله نهار العيد. كنتمنى يا ربي تنال الاعجاب ديالكم وتجيكم بطريقة سهلة وتنوضوا ديروها حتى نتوما لوليداتكم. هنا كيسالي الفيديو ديالي، كنقول لكم السلام عليكم وعيدكم مبارك سعيد.